كتقولوا لي بغينا R+2 وتكون commerce، انا جبت لكم R+2 و commerce وخمسة ديال التيترات فيها خمسة د العقارات. شي حاجة يا سلام، ما عندي ما نقول. مستحيل هذا الفيديو ما تكملوش. عرفتي راه شي حاجة انا سطاتني. كاين ثلاثة د الكراجات لتحت ب la cave ديالهم، يعني كاين la cave وكاين الكراج وكاين ال premier وكاين ال deuxième وكاين السطح، يعني كلشي مقسم في ال titre، مقسمين ثلاثة د الكراجات كاينين لتحت زائد جوج بارتمات مقسمة ناضيه، يعني سكن الفوق وكري ليا لتحت مع راسك وتفطح ليا مع راسك. البقعة فيها 102، الارض فيها 102، la cave فيه 102، المكازا فيها 102، les appartements فيهم 111 111، ال premier فيها 111 وال deuxième فيها 111. شوف شوف ما شاء الله، غير الدخلة كلها رخام حتى للسطح، الدار كلها رخام حتى للسطح. والثمن همزه همزه، الثمن اللي نقول لكم الثمن همزه. وإلا بغيتي تكري انا نعطيك كل حاجة بالقيمة ديالها. عندك المكازا و la cave ديالها اقل حاجة غتكريم بواحد 25000 درهم. عندك les appartements غتكري ب 6000 6500 درهم، كل appartement غتدخل لك 6000 6500 درهم. والمكازا قلنا حتى ل 25000 درهم اقل ثمن غتكريها رخيصة رخيصة غتكريها ب 20000 درهم. وضرب ليا شحال تدخلها مولاي في الشهر، شي حاجة تسطيق. ثلاثة ديال البيوت وصالون، يعني في المجموع 6 ديال البيوت وجوج صالونات واربعة د الحمامات. وعندك كل جهة فيها باركو، عندك ثلاثة ديال الباركونات في l'étage، يعني ال total 6 ديال الباركونات. شي حاجة شوكه الشميشه الموقع، شي حاجة يا سلام، ما عندي ما نقول، ما عندي ما نقول. الشقق فيهم 111 كما قلت لكم، ال premier فيها 111 وال deuxième فيها 111. شو الصلاح ما شاء الله، كلشي رخام، كلشي les spots، ما تخسرش عليها الدرهم درهم. جيب حويجاتك وسكن. يعني انا جبت لك الحاجة اللي تقدر تدخل لك واحد 5 المليون 4 المليون ونص في الشهر، هذه داخله ما تضربلاش الحساب. cuisine équipée، ما عندي ما نقول الصراحة. فيديوهات بحال هادو ما كنبغيش نهضر فيهم، انا كنبغي نخلي غير علاش كندوي غير باش نشرح لكم شحال فيهم وشحال المساحة وشحال. شوف لي مولاي، شوف الصلاح ما شاء الله. والثمن، الثمن معقول، الثمن ديال السوق. حسبها لراسك انت، حسب مكازا وحسب les appartements وحسب راسك بشحال غتقاموا عليك. الارض كما قلت لكم فيها 102، المكازا فيها 102، la cave فيه 102، البارتمات فيهم 111 111. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. اللي ما جاوبناش يجي عندنا l'agence. L'agence ديالنا كتواجد في تماره في رياض ولاد نطاع حدا café Terrasses du Printemps. الا ما طلعتلكش دخل غير جوجل كتب العمراني immobilier غتجيبك حتى l'agence، لانك راه كتجينا واحد العدد ديال المكالمات بزاف. صعيب باش نجاوبوا الناس كاملين، صعيب باش نرضيو الناس كاملين. من الاحسن اللي بغى شي حاجة وشاري بالمعقول يجي l'agence، اللي ما جاوبناش والله يسهل على الجميع يا ربي. كما قلت لكم الثمن ديالها 420 مليون قابله للتفاوض، 420 مليون قابله للتفاوض. الطبقة الثانية غادي ندوزها لكم بسرعة باش ما نطولش عليكم الفيديو، باش ما تحسوش بالملل. كنحاول نسرع لكم الفيديو شوية باش ما تعياوش. هذه البارتما الثانية بحال ال premier في الفصاله، في الصباغه، في كلشي، في les spots، في الرخام، في الجليج، في اي حاجة. غنسرعها لكم غير باش تشوفوها، غير هي زايد فيها واحد البلاكار في البيت الثالث وصافي. كما كتشوفوا بحال في الفصاله، ما ناقصها حتى شي حاجة. انا سرعت لكم الفيديو شوية. هاد ال R+2 كتواجد في مدينة تماره بالضبط، في شارع طريق بن زياد، قريبه لل rond-point ديال القروش، قريبه لل clinique الجديد، قريبه لجميع المرافق. جات على double voie كبيرة بينك وبين الشارع دقيقة ما كاملاش دقيقة، بينك وبين الشارع ثلاثة ديال الديور تقريبا ولا جوج، الشارع الكبير كاع الرئيسي ديال طريق بن زياد. جات في واحد الموقع خطير. الثمن 420 مليون قابله للتفاوض، وكل واحد كيدير اللي قسم الله، حنا غير سبب والكمال ديال الله سبحانه وتعالى. كما قلت لكم الارض فيها 102، la cave فيه 102، المكازا فيها 102، les appartements فيهم 111 111 زائد السطح. خمسة ديال التيترات مقسمة، ما تقسم حتى شي حاجة، كلشي مقسم، كل appartement بوحده وكل مكازا بوحده، مقسمة على خمسة. يعني الا بغيت تشري انت والوليدات لا انت والعائلة تجيك سهلة. والله يسهل على الجميع، والله يعطي كل واحد ما تمنى في حياته. والسلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى نكون وضحت لكم هادشي مزيان. بغيتو شي استشاره اكثر، ها النمرة التليفون، سواء النمرة الاولى سواء النمرة الثانية، سواء اجيو عندنا l'agence. السلام عليكم.